السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. فعزيزاتي، كما عودتكم دائما كنجيب لكم الجديد. اليوم جبت لكم مجموعة من موديلات التكشيطة المغربية والقفطان المغربي اللي كيجي روعة وفخم في اللبسة ديالو. كاينين موديلات كتحمق، موديل كينسيك في موديل، وكذلك كاينين الوان اللي دارجة بقوة هاد السنة. كما كتعرفوا عزيزاتي ان التكشيطه والقفطان كيعطيو واحد الاناقة والرقي للمراة المغربية في المناسبات التقليدية المغربيه. فعزيزتي، غادي تشوفوا معايا هاد الموديلات وما تنسونيش بالتعاليق ديالكم اللي كتحفزنا دائما بالبحث عن كل ما هو جديد في عالم الازياء المغربية وكذلك العالميه. فعزيزاتي، الا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالضغط على زر اعجاب، واللي اول مرة كيشاهد قناة بصمة شانيل وعجبو المحتوى ما يبخلش عليا كذلك بالضغط على زر subscribe وتفعيل الجرس باش دائما يوصلوا الجديد ديال القناه. نطولش عليكم، نخليكم مع هذه اللوحة الفنية ديال التكشيطه المغربية والقفطان المغربي اللي كيليق بجميع السيدات الانيقات. فرجه ممتعة للجميع واستودعكم الله. قالوا لي في الشوارع يا ليلى وصلت على النبي، ومولاي علي بن رشاد يا ليلى وصلت على النبي. يوم الحد خرج سارة نادي، يوم الحد خرج سارة نادي، واللي يلقاني يساومني بنية، واللي يلقاني يساومني بنية. عليت عيني نسمة وجبت صوتي صوردي، عليت عيني نسمة وجبت صوتي صوردي، نهار يا سيدي وضاو عليا، نهار يا سيدي وضاو عليا. سرك في عبادك والهوى عادي، سرك في عبادك والهوى عادي، وجودك يا سيدي محيله وسايا، وجودك يا سيدي محيله وسايا. صلاة وسلام عليك النبي الهادي، صلاة وسلام عليك النبي الهادي، سيدنا محمد يا خير برية، سيدنا محمد يا خير البرية. صلوا يا عباد على النبي الهادي، صلوا يا عباد على النبي الهادي، سيدنا محمد شافع العباد، سيدنا محمد شافع العباد. الله الله يا منيب لموني ولا جبروت ويا، يا منيب لموني ولا جبروت ويا، سيدنا محمد في راحتي وهنايا، سيدنا محمد في راحتي وهنايا. الله الله اللهم صل على النبي، صلوا على الهادي، ما يشفع في هذا العبد.